بتحسي يا امينه ان انت نجحتي؟ اقول لك بقى اجابه نموذجيه. اه النجاح ده شيء نسبي، انت اللي بتقدر وتقوله. ايوه الحمد لله يعني. حاسه انك انت ناجحه؟ حاسه ان انت كده ناجحه خلاص؟ بيني وبين لا مش كده خلاص يعني. مم. مفيش حد كده خلاص. بس عشان بيقولوا انه لو انت قلتي عن نفسك ناجحه يبقى انت بداتي تفشلي. ايه ده؟ ايه يعني الرخامه دي؟ المفروض يعني الرخامه انا دي اقعد اقول انا فاشله انا فاشله عشان افضل لا مش انجح؟ هتقولي انت فاشله، انت هتقولي انا بحاول، انا لسه بسعى، بس مش انا انا ناجحه. لا انا بحاول وبسعى، بس حاسه الحمد لله I'm in a good place. الحمد لله يا رب. ليه ما اقولش ان انا I'm in a good place و working؟ لا يعني بسالك عن يعني انت عايزه تقنعيني لو سالنا عمرو دياب قلنا له انت ناجح هيقول انا بسعى؟ ما هيقول انه ناجح. بس انت بتتكلمي على عمرو دياب، احنا ليه بنقارن؟ ما اعرفش بصراحه، انا شفت نفسي فشخ. انا حاسه ان لازم اسعى فعلا.